السلام عليكم، كنتمنى تكونوا لاباس. اليوم البنات غادي نصايبوا الدجاج في الفران. المهم انا راه déjà صافي صايبته، ولكن غنشارك معكم المقادير والطريقة كيفاش درت ليه. كناخذوا واحد جوج ديال البطاطات كنقطعوهم tranches، وواحد البصله حتى هي كنقطعوها tranches. كنستفوا البصله هي الاولى، ومن بعد كنستفوا عليها البطاطا. كناخذوا واحد الدجاجة كنقطعوها طريفات صغار، وكنديروا عليها الثومه، la moutarde، الملحة، البزار، واحد ضامه البنه ديال الدجاج والزبده وشوية ديال الحامض، وكنرقدوها تقريبا واحد الساعتين او ساعة اللي بغيتو صافي. ومن بعد كنستفوها في هذا ال moule، وغادي نغطيها دابا ب papier cello، papier cuisson، وندير papier aluminium ونخشيها في الفران. والبنات نديروا الماء الكافي فاش غادي يطيب، نديروا تقريبا واحد جوج كيسان ديال الماء او 3 كل ما طايب صافي. دابا غطيتو papier aluminium وغنخشيه في الفران. هاد الدجاج ديالنا البنات من بعد ما وجدت وتحمر كيجي على هاد الشكل، ودغيا كيوجد، ما كياخذش بزاف ديال الوقت، ولكن راه كيجي بنين بزاف. كنتمنى يعجبكم، والطريقة راها ساهله.